What happening today؟ اليوم راح نشوفكم الكنافة الصينية. ظلوا ويانا. Mountain nut، الكنافة الصينية. العب، وهذا العسل مالتهم مو مالتنا. الفيديو اللي احتمال نوكلكم صراصة. وهاي مو تلبسوها، هاي تاكلوها. وهنا وهاي الكنافة الصينية، potato وبداخلها جبن. تحية. شوف حبيبي. قاعدة كلش حلوة.